السلام عليكم البنات، اش اخباركم؟ لاباس عليكم؟ صحيحه بخير؟ نتمنى ربي تكونوا بخير وعلى خير. وسمحوا لي غيبه طويله، راني مازال مسافره. كنتمنى يا ربي يلقاكم هذا الفيديو في احسن الظروف، ياك نتوما هانيين. انا بخير وعلى خير. البنات اللي كيسولوا عليا شكرا لكم بزاف بزاف. اليوم جيت انا والوالدة وخويا عند اختي، جينا غير نبدلوا شوية الجو ونشوفوا الدنيا كي دايرة هنا. انا غادي نصور لكم واحد، مازال غنصور لكم الجريدة ديال راجل اختي، وغنصور لكم واحد داير بحال الحوض كيجمع فيه الماء، راكم عارفين داكشي ديال السقي وداكشي. وهانتوما معايا ما تمشيو فين، انا غنقلب الكاميرا ان شاء الله وغنرجع معكم. نتوما البنات هنا كما كتشوفوا داير داك هنا station ديال ها انتم كما كتشوفوا station de filtration. هنا داير داك هنا بحال حفر البير هنا يمكن، ولا داير ولا لا، هنا داير داك البومبا. هانتوما غادي نصور لكم الداخل. هانتوما كما كتشوفوا ديك البومبا ها هي هنايا. هادشي كلشي هادشي كي ديال داكشي د الماء باش كيسقي. هانتوما هنايا، وهنايا في هاد البلاصة هادي داير داك الحوض اللي كيجمع فيه الماء. انا غادي نمشي من هنايا وغادي نصور لكم. نتوما كما كتشوفوا الطبيعة، مازال غادي نهبط ان شاء الله ليها الجريدة وغادي تشوفوا نوريكم. لا واخا دابا ما كاينش يعني الشجر، ما كاينش دابا، كاين غير الشجر بوحدو، ما فيه لا فواكه لا والو. راه هذا الموسم هذا مازال دابا مازال ما بداش الوقت ديال الثمار ديال الاشجار، راكم عارفين. هنا الغابة، يعني غادي نطلع باش نوريكم هاد البلاصة هادي اللي داير فيها داك. هنا كما كتشوفوا داير الطاقة الشمسية هنا. هانتوما هذه الطاقة الشمسية. انا في حق ما كنعرفش في هادشي، غير بغيت نصور معكم وصافي. المهم هادشي هذه الطاقة الشمسية اللي داير هنايا، وداير واحد البومبا تمايا ما عرفتش داكشي ديالاش فيها، يمكن حتى هي شفت فيها تيوات على ما كنظن واش كتصفي ولا. هانتوما كما كتشوفوا هنا هاد البومبا هادي حتى هي ما عرفتش شنو داكشي فيها. وهذا هو la piscine، هذا ماشي la piscine، هذا ممكن يتسمى بحال la piscine. هنا كيجمع داك الحوض فاش كيجمع الماء، الا كانت الشتا كيتعرض للشتا، ولا ما كانتش الشتا كيجبد الماء من البير وكيجمعوه هنايا. نتوما كما كتشوفوا هنا كاين عاوتاني واحد الطاقة شمسية هنا صغيرة هادي، نتوما كما كتشوفوا هنا. وهنايا هذا هو داك القادوس، هذا القادوس، داك الجعبه الكبيرة اللي كيطلع بها الماء. وهذه هنا داير بومبا. المهم انا هادشي ما كنعرفش فيه، غير بغيت نشارك معكم وصافي. هانتوما ها الحوض جامع الماء، ولكن دابا ما صاباش حتى فاش كتكون الشتا راه كيكون عامر مزيان. دابا منين كينشف كاع راه كيجبد الماء من البير وكيطلعو كيعمر هنايا. وهانتوما معايا ان شاء الله غادي نزيد من هنا لقدام، غادي نوريكم، غنصور لكم شوية في الغابة وانتم معايا ان شاء الله. بالنسبة لهذه البنات انا عاد سولت اختي، انا ما عارفاش في هذا الشيء، قالت لي هذه ملي كتكون الوقيته ديال الرعده وكيكون التفاح والد والبوعويد وداك الشيء، هذه كيخدموها الا كانت الرعده كتقاوم ديك الرعده، يعني كتشتتها ما كتخليهاش باش تطيح التفاح. هذا هو الدور ديالها. هذا الشيء راه معاونهم الجمعية هي اللي كتعطيهم هذا الشيء. ايوا هذا الشيء اللي كاين هنا البنات. كما كتشوفوا كاينه غير الغابة مواليه الدار ديال اختي. هانتوما كما كتشوفوا، شوفوا الطبيعة كيفاش دايرة. هانتوما هادشي الصراحة زويون بزاف. هانتوما هنايا هذه هي الخزامه، راه كنت قلتها لكم في واحد الفيديو. هذه هي الخزامه، كلهم هاد الناس ديال هاد المنطقة ولاو كيديروا الخزامه بزاف، كيعيش فيها النحال، حتى هما كيبيعوها. كاين واحد المعصره راه قلتها لكم في واحد الفيديو، قلت لكم كاين واحد المعصره كيعصروا بها الزيت، كيصاوبوا منها الصابون ديال الخزامه. ولكن ما كاينش معصرات هنا بزاف، واحد السيد هو اللي داير معصره بوحدو. هانتوما كما كتشوفوا صافي غادي نخرج، هما معايا اختي والوالدة وخويا مورايا هما. غنمشيو نضربو دويره من هنايا، راه غير في وسط الغابه، راه ما كاينش هنايا، كاين غير الغابه. هادي راه غير piste. الشنطة راه بقى لتحت. هانتوما كما كتشوفوا الدنيا كي ولات مع صبات شوية ديال الشتا هنا في والماس، راه زيانت القضيه. الحمد لله، الله يعطينا الشتا على قد النفع يا ربي. هانتوما كما كتشوفوا هذا هو الشجر ديال البلوط، هذا هو الشجر ديال البلوط. دابا ما فيه لا بلوط لا والو، ساله وقيته البلوط. الصراحة كنا باغيين شوية ديال البلوط ولكن ما جيناش بكري. البلوط كيكون في جوي ديك شهر 12 شهر 1 كيكون البلوط موجود، ودابا راه شهر 2 هذا. اصلا فاش سولت قالوا لي ما كانش البلوط، ما كانش موجود هذا العام بزاف، كان قليل. هانتوما كما كتشوفوا الجبال في ديك الجهة، وهذاك نشوف واش كيبان تمايا كاين المعمل ديال والماس. هنايا هذا واحد، هاد البلاصة هادي فيها واحد الجامع كيبان لكم، هذاك راه غير راجل اختي مسكين هو بناه، ولكن مازال ما كملوه. تعاون هو والمحسنين وصلوه لهاد القدر هذا اللي مازال خصو ديك السمعة، ديك الصومعه، ويديروا ليه ديك الضاله ويقادوه، مازال ما كملوش. الله يجيب شي محسن اللي يعاونهم. ايوا هادشي اللي كاين البنات. هانتوما معايا، هانتوما البنات كما كتشوفوا الطبيعة تبارك الله. هانتوما الشعاع ديال الشمس، كنتمنى كتكون الصورة واضحة. هانتوما داك الجبل اللي كنت صورت لكم في واحد الفيديو. هادشي كلشي غير الغابة هادي، الشجر ديال البلوط كما كيبان لكم ديك البلاصة. ما عرفتش واش كتبان ولا لا، كاينه الضبابه اليوم بزاف. هادي راه تكون دابا شي 3 ديال العشية، ولكن كاينه الضبابه. فاش سولت الوالدة علاش هاد الضبابه كتنزل في هاد الوقيته، قالت لي الشجر كيبدا كيطرطق دابا، كيدير النواره. اي نوع ديال الشجر كيدير النوار دابا، وكاين ديك ملي كيكون كيطرطق بحال هكا كيعطي هاد الضبابه هادي. اول مرة كنسمع هادي، واخا انا راه هنا زدت، ولكن ما كنتش عارفه الصراحة هاد المعلومة هادي. هانتوما كما كتشوفوا هادشي اللي كاين. كما كتشوفوا دابا جينا للجريده. هانتوما كما كتشوفوا هنا ديال الشجر، هنا الخزامه، هذه هي الخزامه، النبتة ديال الخزامه هي هذه. هنا داير في وسط الشجر كيسقي ديك ال goutte à goutte، ها هي التيوات ديالها دايزين من هنايا. هنا كيدير عنده المهم انا ما عارفاش زعما كل صف شنو فيه، واش تفاح ولا بوعويد. عنده شجر ديال التفاح، عنده بوعويد، عنده المشماش، عنده حب الملوك. المهم كل حاجة دير منها شوية. كان داير داكشي كثير، ولكن من بعد تقهر بالسقي وداكشي ونقص. عنده دير هنا شوية الشيبة، حنا غادي نهبطوا تشوفوا الشيبة. عنده الزيتون، كيدير القرعة، كيدير بطاطا، كيدير ال courgette، كيدير كل حاجة كيدير منها شوية. هادشي اللي كاين. انا غادي نصور لكم هنا، نتوما كتشوفوا هاد القوادس ديال الماء، عنده ال goutte à goutte، ال goutte à goutte ها هي مدوزه كيسقي بها الشجر. وفي وسط الشجر داير الخزامه. قلت لكم كل حاجة داير منها حاجة. قلت لكم التفاح، بوعويد، المشماش، دير البرقوق، دير حب الملوك، دير البوعويد. المهم هادشي اللي داير الكرموس، الكرمات ديرهم حتى هما. انتما غادي نوريكم دابا الشيبة تبارك الله كيفاش دايرة. كنت جبت لنا اختي منها وعمرنا اتي، عرفتوا الشيبة حارة ما شاء الله. هانتوما الشيبة هي هادي. هانتوما ها الشيبة كما كتشوفوا هادي تبارك الله، شوفوا كي دايرة. مع ما هو ما كيبيع لا شيبة لا والو، كيبيع المهم فاش كتكون الخضرة كيبيعها، كيبيع التفاح فاش كيكون موجود، ولكن الشيبة وداكشي ما مساليش لهاد الشي باش يبيعوه. هانتوما كما كتشوفوا تبارك الله واحد الريحة عاطيه منها تبارك الله. هانتوما شوفوا هادشي كله، هاد الصف تقريبا ديرو كله شيبة. هانتوما هانتوما كما كتشوفوا هنا. هانتوما كما كتشوفوا داير هاد الصف كله ديروا غير الشيبة في وسط الشجر. عرفت الوقت ديالها هادي موجودة، وداير حتى ديك السالمية، ولكن داكشي حدا الدار. تنطلع الفوق نوريكم السالمية. وحده اخرى ما عرفت سميتها، يمكن مرددوش ولا ما عرفت السالمية ومرددوش، يمكن حتى نمشي انا ما عقلتش على الاسميات ديالهم. هنا كاين شجر، هذا هنا داير القصب. هادشي كله غادي غير صوفه ديال التفاح. المهم الشجر باش ما نقول لكمش انا واش تفاح ولا شنو الشجر.